توقع المركز الوطني للأرصاد والإنذار المبكر هطول أمطار رعدية متفرقة على أجزاء من عدة محافظات وأجواء حارة في الصحاري والسهول والمناطق الساحلية خلال 24 ساعة المقبلة. وفق نشرة جوية صادرة عن المركز، من المحتمل هطول أمطار رعدية على أجزاء من محافظة تعز إبريمة المحويت، وأمطار متفرقة على أجزاء من محافظة ذمار صنعاء حجة سهل تهامة. ومن المتوقع أجواء حارة إلى شديدة الحرارة في الصحاري والهضاب الداخلية والسهول والمناطق الساحلية. ونبه المركز المواطنين في المناطق المتوقع هطول الأمطار عليها من جريان السيول في الشعب والوديان من التواجد في ممراتها أو عبورها أثناء بعد هطول الأمطار.